تنحي. على بالي بلي ما شاء الله. عماري مشاهدينا الكرام. ربي يخليك. زايدة في ليلة 27. oui، زايدة في ليلة 27 انا. حبيت نعمل لها مفاجاة، كل عام وهي حيه بخير. فنطلب منكم كلكم تغنوا عيد ميلاد سعيد انتوما وطاقم العمل، وياسمين بصوتها راح تطربنا تغني لنفسها joyeux anniversaire. Allez. ميرسي. 3 2 1. عيد ميلاد سعيد. غنوا هذيك هما اللي تخدموا معايا عقلوا، ما تغنوليش عيد ميلاد سعيد. اللي ما يغنيش راكم تقراو في الكاطو. اللي ما يغنيش ما عيد ميلاد سعيد. عيد ميلاد سعيد ملكة رزان، ان شاء الله كل عام وانت ملكة. ميرسي، ربي يخليك. ميرسي زينب، ميرسي حبيبتي. اروح نرفد عليها ياسين، وين نرفدوا عليها؟ هيا حطي في la table. عندك ستوديو عندي تاعك غير يدلج طيحي. شوية. واه يزلج بزاف. Merci beaucoup زينب. هاكي حضرتي l'anniversaire تاعي زينب؟ انا قلت لك حضرتي l'anniversaire تاعي، شفتي؟ ان شاء الله. ربي يخليك، يلا. يعني والله زينب وين قولي. انا قلت لك عندي زهر، راني الحال حضرت l'anniversaire ديالك. ميرسي، ربي يخليك. هذه l'anniversaire انا زايدة في ليلة 27. الله يسلمك. بصح انا زايدة le 17 جوان. الله يبارك. ميرسي، قلجوني. هذه ليلة 27. الله ميرسي. يبارك. منال، joyeux anniversaire. Cadeau تاعك منال، كل شيء. اوه منال، merci beaucoup. صحتك ياسمين، ربي صحتك. يحفظك، ربي يخليك. شفتي كي نجي عندك انا والله لا ضيفة؟ زدت.